هلا نحن اليوم يوم سياحي بامتياز. قد ايه تقريبا فوتت حملة أهلا بهالطلة أهلا سنة 2023؟ حوالي 10 مليار دولار. طيب بسنة 22 فوتوا 5 مليار دولار، وسنة 23 فوتوا 10 مليار دولار. طب فيكم تخبرونا وين هالمبالغ عم بتروح؟ تبرم في قسم منها أكيد بيتقدر ب 30% بيظهر لبرا، استيراد بضائع من برا، والبقية بتبقى. طيب مش عادة بهيك مبالغ الدولة بتعمل شي لهالبلد؟ طب بدكن خبركن أنا شو حيصير؟ تعالوا شوفوا شو حيصير. علقوا انه حطيت كيسين رمل من عشيه، حطيت الكيسين ما حطيتهم بالجوره، هلا بتضرر السياره بس ما بتضرر البني ادم. يا كلمتين حلوة حلوة يا بلدي. وهيدي اللي اكيد مش رح بتصير.